هيبسي هيبسي جميعا. كيفكم، شو اخباركم؟ بعتذر عن امبارح الفيديو اللي نزلته انا امبارح. اليوم بشوف المتابعين عندي، بلاقي انه حوالي 10 15 متابع انسحبوا. طب ليش؟ ممكن اعرف ليش السبب؟ ما أنا في اليوم انا انصرفت من الشغل، والله عم بشتغل، لك صحيح يعطيكم العافيه. اليوم انا مصروف من الشغل، فتلاقيت برفيقي صار لي حوالي شهرين ثلاثه ماني شايفه. اليوم تلاقيت برفيقي، فحبيت اقدم له فكره، يعني عن جد عملت فيه مقلب كتير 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 حلو. وهلا راح نتابع المقلب سوا، بس بتمنى منكم دعم اخواتي، دعم، وبشكركم وبشكر جميع الاشخاص اللي وقف معي وساعدني، وانا ما راح انساهم وحياة الله هن بقلبي وراح ردها، بس مو هلا، ان شاء الله بالايام الجايه. من بعد ما شفته لرفيقي جبته اليوم راح يسهر عندي وينام للصبح عندي، وبكره بده يتيسر على شغله. وهلا خلينا نشوف. هلا شريك، هيدي. تفضل تابعني. يعني والله العظيم عيب عليكم، يعني الزلمه قعدت مع العالم، حكى على اهل لبنان وحكى على ما بعرف شو هون. ايه انا ماني كمان. إيه برجع بنحكي. ايه تفضل. يعني شريك قعدت مع اهل طول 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 بالك، طول بالك. شو رايك هيك اعطيه بيجامتي يلبسها؟ هي. ايه المهم نرجع لحكينا. تفضلوا شباب. ايه بعدين يلا خلينا لهم like وهي لهي السس را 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 طلع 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 subscribe له. تعطيني. لا خلص قال لهم، بس قول لهم بس هي السبسب را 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 طلع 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 طلع. يعني الزلمه حكى على اهل لبنان وحكى على العراق وعلى الاردن وطريقه وما بعرف طلع ونزل، وما تعمل له اشتراك واعجاب. ايه والله يعني مو انا حرام. طيب والله انا حرام، صار شو اسوي؟ وهلا قرب ياخذ طاقه. الو، لا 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 والله كيف؟ اهلا حبيبي، كيفك؟ والله تعال تعال اعزمك على كولاي، شو رايك؟ بدك على حسابي لعيونك، تفضل تعال. اهلين حمودي، اهلين بالغالي، تعال اعزمك. سلام عليكم. وعليكم السلام. Dostum, nasılsın, iyi misin? Hoş bulduk abi. Gel gel. Gel. Gel gel abi. Ne kadar? 1,5 bir. Bu ne kadar bu? 1,5. 1,5. Evet. Aa, şunu istiyor musun? Tamam. Ya bir tane yeter şimdi ya. Tamam gel. Ne istiyor musun? Evet evet, yanlış duymadınız. Sadece 249 lira. Hemen arayın. Özel çelik Ben sihir sana yapacağız ya. Sihir, sihir basıyor. Aa. Bak. Bu ne? Sakız. Sakız. Bir. İki. Üç. Üç. Üç değil mi? Evet. Söyle. Sihir. Sihir mi? Evet. Tamam dur abi dur. Üç tane değil mi? Evet. Ama önce sihir başladım. Şu bedava beleş alıyorum, tamam mı? Kabul et. Üç tane cebinde, gel baksana. Cebinde mi? Ha baksana. Allah. Annem beni. Nerede ya? Baksana cebinde. Ve bugün Üç tane he. Eyvallah. Gördün mü abi? Tamam beleş. Aynen. Bedava. Hadi. Aynen. İyi akşamlar. Hadi iyi akşamlar. Sağ olasın. İyi akşamlar. Hadi görüşürüz. Benim güzel. İyi akşamlar. Biliyorum. Sağ ol. Hadi iyi akşamlar. İyi akşamlar.